فرقه فاس وخنيفره نقولوا بصراحه ما كانش شي فرقه اللي ربحتها سهله. ما شفت الماتش مع الوداد ما كانوش خصهم يخسروا، والوداد خسرت غير 2 ماتش في لا سيزون وزيروهم في الدار وعلى براته. كنشوف ديما كنشوف لو ترافاي اللي دار مون كوليغ ملي جا الى فان تري غون ترافاي. واليوم اونكور بين علاش انا الفرقه اليوم ماشي علاش كانوا ما قادرينش ولا ما باغينش، كانوا اون ايكيب اون فاس اورغانيزي عارفين اش كيديروا وعندهم دي سيتوياسيون في بروميير ميطون ماشي يقدروا يماركيو. وتزيرنا بحال اللي قلت زيرونا اليوم بينوا لنا ملي اونكور اون ا دو ترافاي، مي ماشي علاش لي جوار ديالي ما كانوش باغيين ولا ماشي موتيفي، علاش كاين ديما اون ايكيب اللي اون فاس اللي كدير لك المشاكل. واليوم خنيفره دارت لنا دي غران بروبليم دي غران بروبليم. ما غاديش ندخل انا لعبنا 3 ماتش في اون سيمين ولا عندي دي بليسي، لا كان عندي لا ميور ايكيب اللي نقدر نلعبها اليوم لعبتها. حاب جو فيليسيت خنيفره و جو بونس ولا يبقاو هيدا غيتصوبا ان شاء الله، باسكو سي اون ايكيب اللي افيك بو دو مويان بحال اللي قال انا جو مبلان با باسكو عندي ليفيكتيف، عندي بوتيت 10 بليسي ومازال كندير اون بيل ايكيب في لو بابي. دونك كنعرف لو ترافاي دو لونترينور ماشي ساهل. وخنيفره اليوم ils ont posé de gros problèmes. الحق من انا دو مون كوتي غنفرق غير بلي 3 بوان. لو كونتوني كان زيرو اليوم، كان زيرو. قلتها للدراري ما نقدرش نفرح علاش ولا لعبنا هيدا بسيت مانيير ما غنربحوا واحد الماتش في 10 هو ربحنا اليوم في نو كو بي اريتي. دونك سافي دير اليوم فو فيليسيتي خنيفره. اي نو حنا اوني كونطون عندنا 39 نقطه حنا مع لا كوب دافريك مع ما خصكمش تنساو حنا سي لو 34 ماتش اليوم 34e match اللي لعبنا اوفيسيال entre la Coupe d'Afrique, Coupe du Trône ou Championnat, où on est 3e ou la 4e اليوم ربحنا la Coupe ou on est encore في la Coupe de la CAF. Donc moi je félicite les joueurs ديالي parce que c'est pas facile كتجي la fin de saison. وملي كنشوف باتنا اليوم c'était très difficile عليه وحطى les efforts. Je le félicite هو ولا سعدان اللي لعبوا 3 matchs ولا خالص ولا بوخريز. c'est pas facile حق aujourd'hui لعبنا peut-être comme une grande équipe. شنو هي une grande équipe؟ ماشي تربح بلو جو، تربح اللي حتى لك لو فوتبول ان كود بي اريتي ان كورنير مره كيجيك شي بينالتي وكتربح هيدا. فحنا درناها اليوم اللي ما عرفناش نديرو مع الحسيمه درناها اليوم. حق سي تري ديفيسيل تلعب خنيفره هاد العام، سي با فاسيل نقول لك الصراحه. الحق اوني كونطون نقول لك الصراحه ما غاديش نقول لك جبت 3 نقطه. درنا تعادل في بركان كنا خصنا نجيبو 3 نقطه. دونك شنو نقول لك ولا كنا عندنا ديك لي 2 بوان بركان حنا كنا بوتيت دوزيام. لا نقول انا قلت لكم الاول انا عندي 18 سنه ولا 17 سنه راك كويري ما دخلش في لاج ولا دخلتيك باش تعاونني. ديك تريسي زاد في 96 انا في 96 هو الديفونسور سنترال كيدير 1m80 لعبتو اريير غوش ما خافتش. il faut pas avoir peur les jeunes, il faut les lancer. ولا كانوا تعادلوا خنيفره انا ربحت دي جوار اللي تعلموا كيفاش يلعبوا كيف رابحين بواحد 0. ما عندي شوف اليوم غنقول لك الصراحه لعبت ادم نفاتي 94 يوسف انجي 94 كان عندي نايفه قال 96 عندي باطنه 24 سنه سعدان 28 سنه في لو بون كان عندي بركي 95 حجوب 95 ايمن مجيد 95. وقلتها في ميركاتو الناس بداو كيضحكوا عليا قلت علاش غنريكريتي واش كاين شي ريغلومون في المغرب ميركاتو خصك تجيب عندي لي جون كيفاش غيتعلموا لي جون باش خصك تعطي لهم الثقه. وشنو غنخسر غنموت ما غاديش نموت غيجروا عليا بحال بعدا حتى لشي حاجه الولد هو غيفكر انا اللي دخلته. الكره هي هذه ودابا تريسيا تعلم كيفاش يدخل في ان ماتش ملي كتربح 1-0 كيفاش يدير. واللواني كنثيق فيه عندي دي بون جون خصهم غير الثقه ديال لي زونترينور. من بعد بحال اللي كنقول خصك ليفيكتيف خصك باش لي جون ils sont formés كاين ان ترافاي في الفتاة اللي حتى وليديك لي جون. سي وليد نتوما دابا بغيتو تصيدوني انا لاربيتراج ما غاديش نبقى نهضر على لاربيتراج علاش خصنا نعاونوهم قلتها ديما. والمشكل في المغرب ملي كتقول شي حاجه على لاربيتراج راه باش تعاون غتقول باغ اكزومبل يا بوكو ترو دو سيفلي يا بوكو طون كيقولوا مالو هذا كيبدا يهضر هذا وانا عارف اش كيقولوا على ركبادي جا من برا زاد على برا جا بحال اللي بغينا يعلمنا الكره. انا بغيت نعلم الكره حتى شي واحد انا بغيت الكره المغرب تزيد كيف كاين دي زونترينور كيعاونوا لي زيكيب كيزيدوا سي بيان بور الشامبيونا ولي زاربيت خصنا نعاونوهم. وشنو كاين لي كريتيك بوزيتيف ماشي لي كريتيك تقول سرقنا الماتش ولا لا سا سير ريان هادي نو. انا ما كنهضرش على ما صفرليش بينالتي لا كنهضر انا على الريتم د الماتش
انا ديما كنقولها اون سيفل ترو لي زاربيت. الحق هادي كنقولها من لو ديبي، ماشي كنقيس الاربيتراج. انا الاربيتراج ولا بغاو يسمعوا المغرب عندنا لو ميور اربيتراج في العالم، هيدا يفرحوا. عندنا الميور اربيتراج بلا ما تقولوا على الاربيتراج، اوني توس كونطون. اش غتقولوا لي؟ نتوما الصحافه اللي خصكم تهضروا على هادشي. انا بالنسبه لي ما عندي ما نقول، انا كنعاونهم مره جو سي انكور جون. الانترينور عاوني كيقول لي كالم توا داز كثار مني. شي انكور جون مره كنغوت وكلشي. بحق الله الا لاربيتر كيفو خصنا نعاونوهم و سي ديفيسيل ليهم، نقول لك الصراحه سي ديفيسيل سورتو دابا في التوقيت هذا افيك توت لي زيكيب اللي كيلعبوا في الماتيان كاملين غيديروا لي كاميرا على لي زيرور داربيتراج. خصنا نعاونوهم. وتا على التيتر كاينين اللي لاعبين على التيتر الا يوغ دي زيرور خصنا نعاونوهم الصراحه. سر غايز لا كاينه اون بوزون هشام. المشكل هشام ما نقدروش نزربوا عليه، عنده فراكتور دو لا كلافيكول وما نقدروش نزربوا. بغينا نزربوا و مومون دوني دارت له اونكور ليبول. دونك اون با بروند لو طون. ما نقدروش نزربوا على لي جوار اللي مهمه هي واخا ما يكونش العروي، واخا ما يكونش باتنا، واخا ما يكونش كوندي ولا باها، تكون عندنا ليفيكتيف ونحطوا الفرصه الواحد اللي كنثيق فيه. وانا نقول لك الصراحه، قلت لهم انا في الديسكور ما نهضرش على لي زابسون. المشكل في المغرب نقول لك الصراحه وتقدر تكتبها وتقدر تقولها، اون ان غرو بروبليم في المغرب. فرنسا كيقولوا لي زابسون سون توجور تور. ترجمه الرأي كله غائب. وفي المغرب سي الكونترير، لي زابسون ايزون ريزون. العروي ما كانش ولا كان العروي كانوا غيربحوا، ولا كان هذا كان غيربحوا، ولا كان المدرب اخر كانوا غيربحوا، ولا كان لعب 4-3-3 كان غيربح. وانت السيمانه من بعد تلعب 4-3-3 تخسر غيقول لك لا، ولا كان لعب ياخر في القدام كان غيربح. لا انا ما عنديش العروي ولا باطنا. نقول لك الصراحه كنحترمهم، انا بحال ولادي. هاك العروي ما كانش بحال ما كانش، ما عنديش مشكل. بولاهرود ما كانش مشكل. باطنا ما كانش مشكل. ليكيب هي لا ستار في الفاتح. لو كلوب هو لا ستار، هو لا ستار، وهما داخلين ديك الشيء. حق نقول لك صراحه، الا كان عندي العروي وباها وكوندي وبولاهرود 100% ويا جو برون. انا بغيت المشاكل شكون اللي غننزل في التيران. حق هذه هي الكره، هي هذه الكره، فو سادابتي. ميرسي.